بارك عليك. يا جماعة الخير، أنا عملت هالمولد على روح النبي الصلاة والسلام عليه. الله الصلاة والسلام وبارك عليه. وعلى نية هالولد يضل بصحته وعافيته. إن شاء الله يا رب. آمين. إن شاء الله. الله عم يمتحننا، مو بس بالصلاة والصوم والزكاة، لا، عم يمتحننا بإيماننا. وأنا أمام الله وقدامكم بدي قلكم إنه هذا الولد ابني ومسجل باسمي وبنفوس واسمه شوكت، واللي بده يحكي عليه كأنه حكى علي، وأنا سعاد خانه، وأنتوا بتعرفوا شو يعني سعاد خانه. يا مرحبا لطيف، أنا رايحة. خليكم يا جماعة، عدوا شو بكم؟ لسه ناضيين شو؟ قاعدين؟ مبروك يا شوكت، رب العالمين حنن عليك قلب أعظم أم بالدنيا. الأم مو اللي بتخلف، الأم هي اللي بتربي. الله أتباب الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي. الله وين رايح يا ابو رشاد؟ وين رايح؟ المولد ما خلص. شو ما خلص؟ مو على اساس المولد على الولد، وهذا الولد يلي لقيتوه بالطريق. ايه مزبوط. إيه امك عم تقول انه هذا الولد ابنها ومسجل على اسمها. ليك امي هيك علي؟ ايه يا اخي هيك قالت. يا اخي اعتمدوا، ابنكم ولا مو ابنكم؟ لا تكي لحتى نفهمها. وين ابو علي؟ يا شباب؟ يا رجال؟ شوفي يا ابي لحق. امي عامله جرصه، مدري شو عامله بالبيت، روح فهم منا من شاء الله. حملت لك هالولد وهو عم يبكي ووقفت وقالت اسمعوا يا جماعة، هذا الولد ابني ورح نسميه شوكت، وسجلناه بقيدنا بالحكومة. بتعرفها مناخيرة هيك رافعته للسما. ايه شو ايه، انا حملت حالي ومشيت كش برا وبعيد. يعني هلا صار اسمه الولد شوكت ابن شوكت؟ ايه تقبرني، وابن سعاد كمان. يا لطيف. ايه لكان مثل ما بيقول المثل، عالي عم ربي ولد غيرك مثل اللي زارع بغير ارضك. دخيلك منحني ما اخذناه وتجرصنا، لكنا مو ناقصنا. اللهم صل على النبي عليك يا فوزية، أخي منين بتجيبي لهم هدول الأمتار؟ أمي كانت تقولوا. عقول لحالي منين بتجيبي لهم هدول؟ خلص حاشي تطوت وتخف الريحة تبعك، بحسابك ما تنام بالأوضة، ماشي؟ ومن بكرة جاية وحدة تساعدني بالشغل بالبيت، بتفوت وبتطلع بتقول يلا، بتحسب حسابك ويا على عيونك، إلهي تسمع لخير، يا لطيف على الريحة. والله منيحة اللي إجت منك، برتاحة من شخيرك. هي هيك علي؟ ايه والله يا ابو حازم. لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه الا بالله. بس هي من كتر ما بتحبه لهالولد هيك حكيت لك. ايه بس ما بيجوز تقول ابني. هي كلمه وطلعت. لك شو كلمه وطلعت؟ ايه بكره شو في اهل الحاره وراح يحكوا. ايه دخيلك شو بدهم يحكوا؟ بيحكوا لهم شوي وبعدين بيسكتوا، اهل حارتنا وبنعرفهم. ايوه
يا عمو ما بصير هذا الحكي اللي حكيتيه، ما بصير يا عمو. فهمينا شو صار، احكي مشان الله فهمينا. انا قلت اللي قلته مشان ضب لسان العالم عن هالولد، لكن بيهون عليكم يقولوا عنه هديك الكلمه لا سمح الله، وانا قصدك الكلمه قلتها، فهمتوا؟ بس ما بجوز تحكي الحكي اللي حكيتي يا مو. اخواتي معهم حق. وهلا شو يا مو؟ هلا شو؟ هلا رح نعلق بلسان العالم؟ امي لا تزعلي مني، انت غلطتي، غلطتي بحقنا كلياتنا. الله يسامحك، بس الله يسامحك. يلا يا نسوان قوموا. يلا عدو ابي، عدو جا عدو تبعك. عدي عمي عدي. شوفوا ابي، امكم كذبت على الناس هي، بس اول شيء كذبت على حالها. بني ادم ما بيكذب على حاله، وهذا الولد مثل ما قالت عنه امكم انه هو ابنها، من اللحظه هو ابني انا كمان، واخوكم اخوكم اللزم نفس الخانه. هيك بتردوا على الناس، وهيك بنوقف مع امكم، وقبل امكم وقبل ابوكم بدنا نوقف مع الصبي. فهمتوا؟ والناس عم تحكي وتضحك ومبحثت القصة بكل الحارة، وشروي غروي وخدني اجيتك، وعم بيقولوا مانن عم يسكتوا وعم بيعدوا، مع انه القصة ما صار لك مساعة زمان يا دوب. قال انه هي عم تقول انه ابنها، معناتها ابنه لإله، معناتها ابصر من متجوز. لا متجوز ولا بطيخ، الولد لقيوه قدام بيته قال بده يربيه ويسجله على اسمه، والناس اللي سمعت هالحكي جنت، ولك حتى انا جنت. معلومة ابن عمي بتكون جنوا وتفنوا كمان، شغلة بتحط العقل بالكف، لا بتنزل لا بميزان ولا بقبان. قال شو؟ ابني ومسجل على اسمي وبالنفوس كمان. شو هي القصة ابن عمي؟ هاي في وراها إنا، وأنا قلبي مانو مطمن ولا مرتاح، حاسست لك كأنه في وراها فضيحة. هو مو سائل على الفضيحة، بس الله بده يفضحه. اللهم آمين يا رب العالمين. يلا سكري على السيرة. آه إيه بنتي سلمى، شلوني وشلون قاعد معي؟ أوعك تزعليها. أعوذ بالله عمي، قاعد تاج راسي. الله يرضى عليكي يا بنتي، الله يرضى عليكي. يا بي قاعد، إمتى رح تنزل على الشغل؟ لحقين على الشغل يا بي بكير. خير ان شاء الله شيخي. البعت وري خير ان شاء الله خير. ابو عصام شو هالحكي اللي حكيته حرمتك امبارح بالمولد؟ شو حكيت شيخي؟ الحكي اللي حكيته انه الولد ابنها ومسجل بالنفوس وشرعي، يعني من هذا الحكي شيخي؟ معليش تفهمني بالقلم المشرح. قلي ابو عصام، بتعرف انه تبني حرام، والحكي اللي قالته اختي عصام ما بيجوز، وذكرك بقول الله تعالى ادعوهم لآبائهم هو اقسط عند الله. صدق الله العظيم شيخي. شيخي انا بعرف انه التبني حرام، والله بعرف، وبعرف انه الولد لابوه، بس كمان من أسماء الله الحسنى الرحمن والرحيم.